أهلا وسهلا فيكم وأهلا ومرحبا بكل متتبعي قناة حلم الغد. اليوم حنعمل برج العقرب قراءة عن العاطفة والعمل لشهر 8 2021. المرجو منكم أحبائي الاشتراك في قناتي قناة حلم الغد وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولمن يريد قراءة خاصة مسبوقة الدفع المرجو التواصل عن طريق رقم الواتساب الموجود تحت الفيديو أو بصندوق الوصف. كيفكن أحبائي؟ كيف صحتكم؟ كيفك يا برج العقرب؟ إن شاء الله تكون أمورك بخير. فخلينا نعمل توقعات لشهر 8 2021 بخصوص العاطفة والعمل. فخلينا نبتدي بالعاطفة أول شيء، وإن شاء الله خير. شو راح يحصل بعلاقتك مع الشريك، سواء كنتوا منفصلين سواء كنتوا متصالحين، فشو يلي راح يحصل خلال شهر 8 2021 عفوا. فشو راح يحصل بعلاقتك مع هذا الشخص؟ إذا كنتوا متخاصمين فهل في رجوع أو في شخص جديد راح يدخل لحياتك خلال هذه الفترة؟ ايضا اذا كان هذا الشخص يلي انت بتفكر فيه بتفكر برجوعه، فهل رح يرجع؟ هل في استمرارية للعلاقة ما بينكم؟ وان شاء الله خير يا برج العقرب، ان شاء الله تتصلح امورك. بسم الله. نعم، فبالنسبة لك يا عزيزي يا برج العقرب، الواضح انه في انفصال مع شخص عزيز كتير على قلبك، شخص انت بتعتبره يعني شخص فريد من نوعه. هذا الشخص اللي انت بتحبه، الواضح انك يعني لمست فيه صفات كثيرة حلوة من بعد ما كنت انت يا عزيزي، انت يا برج العقرب ما بتؤمن ابدا بالعلاقات، ما بتؤمن بالحب، ولا انت من النوع يلي بيشغل باله بمثل هذه المواضيع. فأنت علاقتك مع هذا الشخص هي علاقة بصراحة معقدة شوي، ولكن هذا الشخص هو الوحيد يلي تمكن من أنه يدخل جوات عقلك وجوات قلبك. أنت الواضح أنك مشتاق له كتير، في شوق كبير لهذا الشخص، وأيضا في انفصال للبعض منكم. هذا الانفصال يعني استمر لفترة شهر أو لفترة 3 أسابيع هيك للبعض منكم، فهو طول أكثر من هيك لفترة تقريبا 3 شهور أو 4 شهور. ففي تواصل ولكن التواصل منقطع، يعني خلال فترة الانفصال في تواصل ولكن هذا التواصل منقطع. فيا إما أنت يلي بتحاول تتواصل معه، و يعني هذا الشخص ما بيرد عليك أو رده ما بيعجبك، فأنت بتوقف تواصل من ناحيتك. يا إما هو يلي بيحاول يتواصل معك. أهم شيء إنكم تتواصلوا، ولكن التواصل بينقطع، فبترجعوا تنفصلوا مرة أخرى. أنت بتحب هذا الشخص كتير، وهذا الحبيب يلي ببالك حاليا تفكيره كله بالماضي، بالفترة يلي فاتت. فأيضا بيفكر في إنك تركته، في إنك تخليت عنه، في إنك يعني مبسوط بهذا البعد أو بهذا الانفصال. أيضا هذا الشريك يعني عنده إحساس إنك تخليت عنه، وفي نفس الوقت بيرجع الذكريات يلي بباله، فبيتذكر إنك كنت شخص وفي، شخص بتتعامل معه بطريقة حلوة كتير، وبيتذكر كلامك إنك كنت بتخبره إنك بتحبه، إنك ببعده شخص حزين. فهو يعني حاير ما بين هل أنت نسيته أو أنت لساتك بتفكر فيه ولساتك حزين مثله، لأنه هذا الشريك حاليا بصراحة مكتئب كتير، والواضح أنه بيمر بفترة مشاكل وفترة صعوبات، واللي زايد عليه هو تفكيره المستمر عفوا بك أنت وبكل الأحداث اللي حصلت. الواضح إنه هذا الشخص أو هذا الشريك بيتوقع حدوث أمر بالعلاقة، يعني تطور بالعلاقة. الواضح إنه هذا الشخص بيفكر بارتباط، بيفكر بعلاقة، بيفكر في إنه يعني يفضل معك على طول.
فللبعض منكم هذا الشريك بحياته حدا، اوكي، او انت يا برج العقرب انت مرتبط، وفي امكانيه انكم تكونوا انتوا الاثنين مرتبطين، فالعلاقه هيك رباعيه او العلاقه ثلاثيه. فهذا الطرف الثالث سواء من جهتك او من جهه الشريك فهو يلي كان سبب في الانفصال. يا اما شريكك راح يعني خلاص راح يدخل بعلاقه او راح يتزوج، او انت يلي ربما راح تتزوج او دخلت بعلاقه او بتفكر عفوا او كان بحياتك حدا، فهذا الشخص هو السبب في انفصالكم، او شريكك هو يلي كان بحياته حدا. فعموما القراءه هون قراءه عامه، اهم شيء انه في وجود طرف ثالث وهو السبب في المشاكل. ايضا احب يعني اوضح نقطه هون، انه السبب الحقيقي لانفصالكم او السبب الحقيقي للبعد هو طاقة سلبية. طاقة سلبية يا عزيزي بتتعرضوا لها انتوا الاثنين، وهي طاقة هيك طاقة حسد، طاقة عين للبعض منكم، فهي طاقة سحر، في تدخل لطاقة سحر هون. فشو بخصوص أحوالك مع هذا الشخص خلال الشهر القادم، عفوا الشهر شهر 8، أو خلال الفترة القادمة، فرح يكون في لقاء، رح يكون في كلام بخصوص المشكل يلي حصل، بخصوص هذا الطرف الثالث، وبخصوص هذا الانفصال. الشريك رح يدافع عن نفسه إذا كنت أنت يلي اتهمته مثلا إنه بحياته حدا أو بيخونك، أو تعرف على شخص، أو إنه في حياته حدا من الماضي رجع، او ربما هذا الشخص بيخبرك انه انفصل وانت اكتشفت انه ما انفصل. فهذا الشخص هذا الشريك راح يدافع عن نفسه كتير، وايضا راح يخبرك انه عاش بفتره حزن وعاش بفتره كآبه. اذا كان هذا الشخص مرتبط فراح يحكي لك انه عايش بمشاكل مع هذا الطرف الثالث، والمشاعر كلها لإلك انت، بالرغم من وجود الفارق الكبير ما بينكم. الواضح انه في فارق، سواء كان فارق بالسن او اختلاف بالمكان، بعد بالمسافة، اختلاف ربما بالطبقات الاجتماعية. في اشخاص بيكونوا هيك يعني بيحبوا بعض، ولكن بيكون كل واحد فيهم مثلا من ديانة مختلفة، فهون العلاقة بتصير معقدة كتير وصعبة جدا لدرجة يعني بتصير العلاقة مستحيلة. فهذا الشخص انت ما بينك وما بينه اختلاف كبير، في فرق مهم جدا واضح بيخلي العلاقة شبه مستحيلة. فكل هالشي رح تحكوا فيه مع بعض. هذا الشريك رح يخبرك، رح يكلمك ورح يحكي لك. اظن انه مع نهاية هذا الشهر هذا الشخص رح يحاول انه او رح ياخذ المبادرة لحتى رح ياخد الخطوة الجريئة لحتى يتواصل معك، فرح يحكي لك ورح يشكي لك انه كان بيعيش بمعاناة، وايضا رح يدافع عنه، عفوا رح يدافع عن نفسه اذا كنت انت اتهمته بخيانة او برجوع لشخص قديم او ظهور شخص جديد بحياته. هون ممكن تكون القراءة عكسية، فالشريك هو يلي رح يعاتبك، او انت يلي رح تدافع عن نفسك في حالة ما اذا كان هذا الشخص هو يلي اتهمك بخيانة او بغدر، او بانك يعني خنتوا مع شخص اخر. وهذا الحبيب بصراحة يعني رح يكون في لقاء، ورا هذا اللقاء رح يكون كتير رومانسي، وفي تبادل للتصريح بالمشاعر، وفي تبادل للبوح بالمشاعر والاعتراف بالمشاعر ما بينكم، وايضا للالم والحزن يلي مريتوا به في فتره الانفصال. وايضا انا شايفه انه يعني المشكل او الفارق الكبير يلي بينكم، فهذا المشكل انتم راح تحكوا فيه كتير، يعني املا انكم تصلوا لهدف. للبعض منكم هذا الشريك مقرر على السفر، ويعني هذا السفر راح يكون رغما عنه، بسبب يا إما الطرف الثالث أو بسبب شخص أو أشخاص من العيلة. ربما هذا الشخص راح ينتقل مع العيلة أو مع الطرف الثالث، سواء يعني في حالة ما إذا كان مرتبط أو متزوج، في كلام عن سفر طويل، في كلام عن الانتقال لمكان بعيد، أو ربما هو فقط سفر من أجل يعني كإجازة أو كفرصة للاستمتاع بالأجواء. فهذا الشخص حاليا هو شايف نفسه عالق، شايف نفسه عالق بوضع غير مفهوم، ويعني ما عنده القدرة لحتى يتخطى المشكل يلي هو عالق به. أيضا شريكك متأثر كتير بطاقة سلبية، فهذا الشخص الواضح هون إنه
تعرض بالماضي لطاقات سلبية أو لمشكل لسحر، فهذا الشخص لساته لغاية الآن متأثر بهذه الطاقة السلبية، ولأغلبكم هذه الطاقة السلبية من شخص كان بيعيش معه، شخص من عيلته أو طرف ثالث قديم أو شخص من عيلة الطرف الثالث. ففي حدا عمل له عكوسات أو عمل له أعمال لوقف الحال، فشريكك لساته متأثر بهذه النقطة. أحب فقط أوضح ما بين قوسين إنه في أسحار إذا ما تم إبطالها فبتتحول بعدين لمس، وهون يعني عندي إحساس إنه هذا الشخص اختلطت عليه الأمور، وهذا الشخص ما عالج نفسه، ففي مشاكل بتحصل بالنسبة لك أنت يا برج العقرب. فأنت يعني مريت بفترة كانت فترة مشاكل، فترة معاناة، فترة ألم وأسى وصراعات، سواء بالعمل إذا كان عندك عمل خاص فكانت يعني عندك صراعات بالعمل وأيضا بالعيلة. أوكي، وأيضا أنت يا عزيزي دايما عندك شك في وجود طاقة سلبية، في وجود سحر، في وجود مس، وهذا طبعا للبعض منكم فقط. فحاول انك يعني من جهتك تساعد نفسك ب من خلال الاستماع للرقية، ومن خلال الأذكار والاستمرار في قراءة القرآن، وإن شاء الله خير. عموما هذا الشخص أو هذا الشريك أنت راح تشوفه، راح تلتقي فيه بإذن الله خلال شهر 8 أو بأواخر الشهر، وراح يكون في ما بينكم كلام، حوار ونقاش، وأيضا محاولة إصلاح الأمور، محاولة تهدئة الأمور، محاولة إنكم تجدوا حل وسط، يعني لغاية ما عفوا تجدوا حل حقيقي لعلاقتكم حتى تستطيعوا إنكم تكملوا بالعلاقة. فهذا بالنسبة للعاطفة. خلينا نشوف بالنسبة للعمل يا برج العقرب شو راح يصير بحياتك العملية، سواء كنت بتشتغل بوظيفة عامة أو بعمل خاص، أو للبعض منكم فربما أنت حاليا ما بتشتغل، ربما بتدور على شغل، ربما تستنى ربما فرصة عمل، أو إنك حاليا بتفكر ربما بمشروع. فخلينا نشوف شو راح يحصل بحياتك العملية أو المادية عفوا، بأموالك بأعمالك، شو راح يصير، وإن شاء الله خير إن شاء الله. بنتمنى التوفيق للجميع. فشو راح يحصل بحياتك العملية يا برج العقرب خلال شهر 8/2021؟ شو راح يحصل بحياتك العملية يا برج العقرب؟ بسم الله. نعم، فبالنسبة لك يا عزيزي الواضح انك بتفكر بسفر، بسكة سفر طويلة، بتفكر في انك ترجع لمكان كنت بتعيش فيه او كنت بتشتغل فيه، او ربما انت حاليا بتفكر بتغيير مكان الاقامة بسبب العمل، يعني في عمل بمكان اخر انت ناوي انك تغير مكان عملك لحتى تكون بالمكان المناسب. انت شايف فرصة امامك يا برج العقرب، فرصة ما بتتعوض، بالرغم من انه من انك شاكك او خايف او حذر شوي. فانت خلال الفترة يلي فاتت بتفكر كتير في انك يعني تختار، فيا اما عندك فرصة عمل او في شراكة مع اشخاص ولكنك متردد. فانت متردد كتير وخايف من اخذ هذه الخطوة. اذا كنت بتشتغل بمكان، فالواضح انك المكان يلي انت بتشتغل فيه في عناد او في عكوسات من طرف اشخاص بيشتغلوا معك، ربما هو رئيس بالعمل، ربما هم زملاء. حتى إذا كنت بشراكة فأنت حذر كتير خلال هذه الفترة، بتفكر في إنك تطلع من هذه الشراكة أو يعني تدخل بمشروع لحالك. أهم شيء إنك بتفكر تكون أنت المسيطر، أنت القائد. هذا بسبب
تجربة أو تجارب ربما بالعمل أو بالشراكات، فأنت اكتشفت إنه الموضوع ما راح يزبط وإنه الموضوع بتحصل فيه مشاكل كثيرة. أنت بتفكر حاليا إنك تكون أنت القائد وأنت المتحكم الوحيد لأعمالك ولأموالك. أيضا أنا شايفة أنك بتفكر بخسارة حصلت خلال الفترة يلي فاتت، خلال الشهور يلي فاتت أو خلال السنة يلي فاتت، وهي خسارة أنت لغاية الآن ما تمكنت من أنك تعوضها. فبتفكر في التغيير، في تغيير، مشان هيك أنت عندك فكرة تغيير لمكان أو لمجال العمل يلي أنت بتشتغل فيه. فبالنسبة للشراكة، إذا كنت شريك لشخص بالعمل فبتفكر حاليا يا إما إنك تنهي هذه الشراكة أو إنك تصير أكثر حذر، تتبع خطط جديدة أو طريقة جديدة في العمل. ففي عدم تفاهم. إذا كنت بشراكة ففي أفكار كثيرة وفي عدم موافقة على الأفكار، يعني كل واحد بيعطي فكرة ولا واحد بيوافق على فكرة الآخر، فأنت هيك اتلخبطت وما بدك تكمل بهذه الشراكة. أوكي. إذا كنت بعمل وأنت غير راضي عن إيرادات هذا العمل فأنت حاليا بتفكر بتغيير هذا العمل، وأظن إنه العمل الجديد يلي ببالك أو العمل يلي الفرصة الجديدة شوية صعبة، لازم لها تخطيط، لازم لها تفكير. فغالبا وهذا للبعض منكم طبعا العمل الجديد فهو بمكان بعيد. اوكي، بمكان بعيد، او هذا العمل راح يتطلب منك تغيير للكثير من الامور. مو بالضرورة يكون مكان السكن، ولكن لازم تغير اشياء كثيرة. فانت بتفكر كثير، ما بدك تاخذ هذه الخطوة بسرعة. فأنت يا برج العقرب معروف عنك أنك شخص رزين، شخص ما بتخطي خطوة إلا لما تدرسها جيدا. فهذا هو يلي بيصير معك خلال الفترة خلال الفترة الحالية عفوا. فعموما بالنسبة للناس يلي بدهم يطلعوا من العمل يلي بيشتغلوا فيه حاليا، فخليك بالعمل يلي انت فيه لغاية ما تظهر لك الفرصة المناسبة يا برج العقرب. وحتى بالنسبة للناس يلي بدهم يعني ينهوا الشراكة، فاستنى شوي يا برج العقرب، لا تتسرع، خصوصا خلال فترة شهر 8 وأيضا شهر 9. خليك بمكانك، ما تغير شيء. اوكي. وايضا بالنسبه للناس اللي بدهم يسافروا او بدهم يغيروا مكان العمل لحتى يروحوا لمكان اخر، فايضا حاول انك تتريث شوي وما تاخذ هذه الخطوه، لانه الاوضاع لسه راح يكون فيها شويه عكوسات. انا ما بدي خوفك، ولكن لسه الامور ما راح تصفى تماما، لسه بدك شويه وقت. فإذا كنت بدون عمل حاليا، إذا كنت بدون عمل عفوا، وبتدور عن عمل أو بتستنى فرصة عمل، فالفرصة رح تظهر لك إن شاء الله خلال 10 أيام الأخيرة أو 10 أيام الثانية من شهر 8. فرح تظهر فرصة ربما أنت كنت بتتمناها أو كنت بتستناها. وأظن إنه رح يكون في تدخل لشخص أو لأشخاص أنت طلبت منهم المساعدة. أوكي. ف هو في شوية في تحديات، في حقد. خليك يا برج العقرب، يعني ما تحط ثقتك بأي شخص، حتى إذا كان شخص قريب، شخص بتعرفه، شخص زميل بالعمل أو صديق فخليك أنت صاحب القرار، وما تثق بحدا ولا تثق بأي كلام. فالواضح انه الفرصه يلي راح تجيك خلال شهر 8، راح تحس انه في اشخاص كثيرين بيحاولوا انهم ياخذوا منك هذه الفرصه، كانهم راح يحاولوا يسلبوك هذه الفرصه. ولكن القدر يا عزيزي يعني موفر لك هذه الفرصه لك انت بالخصوص. فخليك ثابت وخليك صامد، لأنه بالرغم من التحديات وبالرغم من المشاكل، في أشخاص رح يحاولوا أنهم يبينوا لك حسن نيتهم، أنهم بدهم يساعدوك، وهدول الأشخاص عندهم نية أخرى. أوكي، عندهم نية مبيتة أنهم ما يساعدوك أو يستغلوك أو يستغلوا وجودك بمكان ما.
ف كأنهم راح يحاولوا يساعدوك لحتى تشتغل أو تجد فرصة عمل، ولكن راح تكون نواياهم سيئة. وبالرغم من كل هالشي الفرصة راح تجيك لغاية عندك، يعني راح تيجي لعندك لمكانك، فما راح تتعب انت. فقط ما تدخل بصراعات، ما تدخل بصراعات مع الاشخاص يلي راح يحاولوا او يلي راح تحس انت انهم بيحاولوا انهم يخدعوك، فما تدخل معهم بصراعات. خليك فقط بتراقب من بعيد وبتفهم كل شيء من بعيد، وتوكل على الله، لانه فرصة العمل راح تيجي لعندك ان شاء الله. فتقريبا مثل ما قلت خلال الشهر، شهر 8، منتصف او نهاية الشهر او بداية شهر 9. وايضا انا شايفة يا عزيزي انه في حدا ربما انت كنت قدمت له المساعدة منذ فترة طويلة. هذا الشخص راح يرجع لحتى يساعدك، راح يظهر هيك فجأة، او انه حاليا متواجد بحياتك، غير انك انت يعني منك معتمد عليه. فهذا الشخص راح يساعدك بطريقة من الطرق، راح يمد لك يد المساعدة، وهو شخص يعني ممتن لك. هذا الشخص ممتن لك، فما تخاف منه. فأمورك خلال شهر 8 إن شاء الله راح تبتدي بالتحسن. أوكي، راح تبتدي تتحسن. ومثل ما قلت بالنسبة للناس يلي بدهم يغيروا المكان أو يغيروا العمل أو يغيروا أو ينهوا شراكة، خليك بمكانك لغاية ما يمر شهر 8 ويخلص شهر 9. بعدين الأمور راح تتحسن لحالها. أوكي، بالنسبة للناس يلي بيدرسوا أو بيدوروا على نجاح أو بيتمنوا نجاح، فنفس الشيء. امورك خلال هذا الشهر والشهر القادم راح تحسها شوي، راح تحس بتعب، راح تحس بارهاق. انت لازم لك فتره راحه، لازم لك فتره استراحه لحتى تطلع كل الضغط يلي استحملته خلال هذه الفتره اللي فاتت. بعدين راح تستمد القوه وراح ترجع لك طاقتك يا برج العقرب. فلا تضغط على حالك، النجاح أكيد راح يكون، ولكن أهم شيء لحتى توصل لهذا النجاح لازم إنك تريح نفسك، تعطي لنفسك الراحة والوقت الكافي لحتى تستريح ولحتى تستمتع بالأوقات الجميلة، وأيضا لحتى تستمتع بأوقات الفراغ والهدوء والسلام. بعدين فيك ترجع تفكر. الواضح إنك فكرت كتير، شغلت دماغك كتير، وأيضا يعني كل المجهود يلي انت عملته، فهذا هذا الجهد يعني واضح، واظن انك راح يعني تحصد ثمار لمجهودك. فما تخاف من شيء، اعطي لنفسك وقت للراحة، وان شاء الله امورك يا برج العقرب راح تتصلح مع نهاية هذه السنة. الامور كلها راح تصير احسن من يلي فات، وبتمنى لك التوفيق، بتمنى التوفيق للجميع، وبتمنى أن القراءة تكون قد نالت إعجابكم. ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا لكم أحبائي على المتابعة.